شلونكم؟ شو اخباركم؟ اتمنى تكونون بخير. هسه رايحة لوند، وبعدين من هناك اروح الماما على مود اسوي هاي الكفشة اللي تخبل. صار لي يمكن 6 اشهر مع 7 اشهر ما رايحة صالون وما فايتة للصالون، فخليكم وياي راح تشوفون النتيجة. كله تراب، بسوي لك مصايبي، سويها بمصايبي. هديت وكونك مان وهدت وياي جبال، يقابلني يا رجال من الدنيا اليوم امحي. روحي متربعه تحضرت للفزعه، اللي بقلبك طلعه وحملك علمته ونرجي، لا لا توصيني. Hi زينة، قولي لي شو راح نسوي اليوم؟ والله اليوم راح نسوي شيء حلو الشعرك، نشوف. زينة ما كنت أعرفها من قبل، بس بصراحة لما شفت شغلها على الانستغرام، راح احط لكم الانستغرام مالتها جوا، فظيعة. يعني صدق عندها قابلية او عندها فن بشغلها، مو هيك اي شيء عادي. فهذا شعري هسه، okay، واتمنى تبقون تكملون الفيديو على مود تشوفون ايش راح اسوي لي. الله، شنو الشكل الحلو! هاي النتيجة. انتم مرتوا silver، هذا صار silver بلاتيني صار. مثل ما تشوفون قصرت لي شعري، هذا اللون حاليا. خلينا نشوف شنو راح يصير، راح يصير. Var ska du tjänst betalt. Och så jag tog semester och vi åker den 21, det är en onsdag. Studenten på kväll. Så jag tog semester onsdag, torsdag och pappa till fredag. Jag kan inte neka pappa. Så att jag tog han är sköt. هسه نشفة نحط شو الصورة، نشوف النتيجة وراها نقص. راح نقص همينة. كلش ضروري انه واحد يقص شعره ورا الصبغ والرسم. صبغ، خاصة إذا الأطراف تعبانة بالأول، فواحد يفضل يقص لما يكون الشعر. حلو همينة لانه يصير fresh كل الشعر. ما يبين الشعر تعبان. السلطات اخذتيها؟ يعني من صدق حتى الكاميرا ظالمة اللون، لأنه بالحقيقة أجمل وأجمل وأجمل. بحياتي ما توقعت شعري راح يصير هيك لون. أي صالون أروح له يقول لي شعرك أسود مخصل وما أعرف شنو، أكيد ما راح يصير. بس بجلسة واحدة طلعت لي اللون اللي بالضبط أني أريده. شوفي حلو نازل منه. أي. كلها جاي ويا بعض، ما عندك اي fläck، ما عندك اي انه شيء انه مبين نشاز. صحيح. كلها صاير سوا من المرك من الغامق للفاتح. للفاتح فاتح. اللي وهاي كلش تناغم ويا الالوان كلش ضروري. أكيد. طبعا هسه راح نقص الشعر همين الاطراف مالته. هو من اول كلش تعبان شعري، فاني من اجيت لها شعري كان ميت، فهسه راح نقص الاطراف على مود همين ينطي جمالية اكثر للشعر. الشعر اهم شيء يكون صحي، مو مهم يكون طويل، اهم شيء يكون صحي. بس قولوا لي شنو رايكم؟ يعني فضيع شيء. عشتي زينة؟ تدللين حبي. شنو هالبداعة؟ شعرها بداعة بيعمل يخبل، فظيع يعني. بيجا. ما كنت متوقعة نهائيا انه ما راح يكون بيه حمارات والبرتقالي يعني. كلش حلو اللون. هسه صدق بينت عروسة ها؟ ايه، انت عروسة. حبيبي تسلمي. تدللين حبي. ورا هذا الفيديو راح اخلي لكم معلومات زينة كلها، وراح تجون وراح تاخذون سعر مناسب، وصدقوني ما راح تندمون نهائيا.